أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. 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 خافضة رافعة. خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. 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 إذا رجت الأرض أرض إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. فكانت هباء منبثا. فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون. والسابقون السابقون أولئك المقربون. والسابقون السابقون أولئك
أولئك المقربون والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين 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 على سرر على سرر موضونة على سرر موضونة على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون جزاء بما كانوا يعملون جزاء بما كانوا يعملون جزاء بما كانوا يعملون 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 لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود في سدر مخضود في سدر مخضود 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 وطلح منضود وطلح منضود وظل ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفاكهة كثيرة وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة وفرش مرفوعة وفرش مرفوعة وفرش مرفوعة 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 إنا أنشأناهن إن شاء إنا أنشأناهن إن شاء إنا أنشأناهن إن شاء إنا أنشأناهن إن شاء فجعلناهن أبكارا فجعلناهن أبكارا فجعلناهن أبكارا فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين عربا أترابا لأصحاب اليمين عربا أترابا لأصحاب اليمين عربا أترابا لأصحاب اليمين
जी अभी आप सुना दें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. जी بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. जी خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير ولحم من ولحم طير ولحم طير مما يشتهون. ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون
جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما إلا سلامة. قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة وفرش مرفوعة مرفوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ठीक है। अब हैदर में जरा तेज पढ़ के सुनाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين
كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة رامي قلقلة إن ورا. وفرش مرفوعة مرفوعة. وفرش مرفوعة مرفوعة. مرفوعة جي مرفوعة مرفوعة. مرفوعة دوباره پڑھو. وفرش وفرش مرفوعة مرفوعة. وفرش مرفوعة. وفرش مرفوعة جي إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين عربا أت أترابا لأصحاب اليمين. عربا أترابا لأصحاب اليمين عربا أترابا لأصحاب اليمين. عربا أترابا لأصحاب اليمين